نجمة أدوار مركبة ومتألقة، أدوارها موضوع جدل وتقدير، النجمة إلهام شاهين في أنا والعسل. مع نيشان الليلة بعد الأخبار على MTV.